الله ملؤ تعنا كهلوا ملؤ عين ورك كهلوا أكل ملؤ هون كخط الله أمخاري محبراو قدات كنتيبا تمام مقالة أي تجيتات وراج أبزي جزان جزاز سالت كتبات كم كتمام مقالة كرم حزز تخطو بخون زي تخطو حاويسو لعلي 110 تخلت تنشحت أنا تخطو تلم كم استتحازة يجلسوم بالسرور أو كتمانا كخطو اللو ميلنا حيزنا يمزلنا 110 تخلت تشحن شوعة 180 تصاونتيه أب كوميونيتن أب IDP زلوا صاونتي بسرعة خلقتهم إلنا حيزنا يمزلنا سلزي سميات عنانا هذا رهبل زدلي زم صاونت زياتهم كلهم كن مصحم زي تختبه حصان كهلونا يولون إلنا بزب المنفس ياو تلمع عن تنجم رزلنا ياو جزا حدا حصان كترفنا يولون هذا رهبل يفوت كلهم صاونتي بجزءهم بجزانا مصوص لزختو زلوا نسمى يتعنانا حاجة زخينو صاونتو بتات تعيسى زل علت كولومي اسكاب علت شعتن 4 معلتي تخاتت 4 معلتينا ختابتنا كايده زلنا فلذي بجزء زوم صاونت زياتهم باغواو كختب كحجزهم حدا راخو ليفوتو مكتل حلافي بيرو عنا تجراي دكتور سمعون جبر صادق زوفر كتبات أب 81 وردات تجراي عدميهم تحت 5 عامات سخونو لعلى 1 مليون هتاونتي كتبات نمهاب عليهم كم جمروا أفليتهم ذو كتابة ذي أب كلن أب تحتنا ذلوا وردات 81 وردات ذوها كم تلمد ما لعلى 1 مليون ذخونو تحت 5 عامات هتانات ذوهابي وفردي أو نخون كلهم ملكتكم أكلات لعل ذقنا زعرنا ختجورو يلابو بيت صحفة عنا كفلة كتما سمين للعل 10 شمال تشح تحت 5 عامات زعد هتصانات كتابة حمام آلمسي كام ذهب أفليتو نزل معواد ما لعل 5 سب ميات عنا نفتو فري كتابة أختي تلخيلو مرهاو تصفاي توسخ تصاب حيزلنا له بيصفت عنا كفل ختما سمين تحتي 5 عامات زعد هصانات كتابة صرا آلمسن كالوتن مختاب أمولو قدما يبركي بيت مرتي قدست مريم أبسيروم كتابة هصانات صرا بوليو أما قدست مرتي مجمارو شخم ولدي كم زغطب ممهران بيت مرتي قليسان لا 400 خابي تمهرو لو ما أنت كتابة كن وهابيو خاوتي عت مرتي كتابة مخانو مر الحق زين داتاتنا إذا تجروا لكم من قصص بتعمي كنا لقبويو لمن تايتي لكم مني ولدي نبيت مرتكم تقوم تلو بزوح ورات بزوح سر حتى تاتني يوم سلازي أبيت مرت بمخانو لولادي عبي شخميو لقال كتابة مكلاخلي حمام بوليو زي مختاب هصانات نستفرالي حمامات كقالعو سلازقبر حبرسب ولادو كختب كم زقبا سيسر التي هانس نقا تلابين كاب تولد زيرو ولا لمعن تولد اسكا 5 عامت للعدمي مكايد سلازي ولدي هذا بيت مرتي إنا جميرنا إنا قدست مريم بيت مرتي إنا جميرنا بكيجي بوالد هصانات مالتيو ازي نمتايو افت جزا كوا لسانا يمقلعو او زي قال لنا ايو او جزا او زي ودينا او جزا خا بالبلصه توم هصاونتي يا تمرت درجه لي وصح للو كيجي لي اتو للو او جزا نركم لنا مالتيو دقنا كبوليو حمام المسي نخكالا خليو بيصحفت عنا كفل ختما سمين نلعلي 10 شمونت شح تحتي 5 عامات زعدمهم هصانات نتخلاتلتي 4 معلتات كتابة صرا المسي كم زسالت حلافيت تي بيصحفت ويزرو زنبو حلفهم قليسن كم كفل كتمانا زحزنايو تلمي 10 شمونت شحي 782 هصاونتي كنكتبيو تحتي 5 عامات زلو هصاونتي بملؤهم يخطو مالت حدش ولاد كون خل اما اخل زلو تحت 5 عامات خطاس كلهم حزين أي بوليو ويخع ناي صرا المس ختابت كنهبينا قبل ما أنت جميرنا 4 معلت مولو جزا اندازورنا كنكتبينا مالتي حبرسب كتابة صرا المسن كالوتن تزامرتي كتابتاتن تجنزبو ولادون مختاب حق زاي كخوني قبا زبلا ويزرو زنبوم توفري كم كفل ختمان معوات لعلي 5 سوميا مديبو وفري جزا كم زجمره يرغاغصام مبزحتيو صبو يزقبلك مالتي ترديو ويو دقو خختبي دلويو حالفو خع انقفاس قطمانا تعاطي ترخبو عداغا خيدت بلو ممللاس يقطمكا
حالفهم كعم بيزولوا 19 قجلة لنا مالتي أو حتى قجلة سلسلة تراوحت لها 57 بعل مويا جزان جزا بملؤ كفلة كتما سمين كزوري جزان جزا توا even أبتكال مالتي ما يبي أبتكالات كعلوس لازم خده صاونتي نادورق الناس كرتا أب 12 ورداتات صوبا سمين معراب تجراي كتابة مكلاخلي حمام المسي وهاب كمزلو من محدار اتها زوبا قليزو افتو فري تحت حموشت عمس عدميهم لعلي 30 حصانات المختاب تتلمو يسرح كمزلو انتحبيرو نصبصاب ملس أبادي سلش حقوس ويزرو برهان أبرهان ويزرو ترحات سجاين دك أنا مكلاخلي حمام المسي أن اختباز رخبنا النبرت كتماشرن داس اللاسة أنت خونام كالوت ولدون جزان جزاي وهاب أبزلو خطابت دك أن بقوانو كاختباء يمعدم بقواني مدي أنا اختباء خير مدي كلاتنا عدل زي كنت قمر خم كللنا عديتات كلات المدين أبعنا تكاليفون عفت زلو خوابيتات سمويات عنا ونوتين فتوعين أو كيدن كاختباء أبعنا تابعون ونوتين كاختباء أبتوفر زرخبنا يم سمويات عنا بقدوم نعوت النت أتوفر خطابات زد اللي سلطانان قدمه مدلاون كم استجبر بمجلاس زي تختبه هس أن خيهلو بتجهات كم زسرحو يزاربوم تحت حمش عمتيو أو أنت لجن توادد خطابات تقولنا لنا أيو مصط أساسي خطابات سيتعامو هس أو نتخيل حلفنا زحت صراحة تندى صراحنا إنا حبرة سب هس أو نتي نمجش أنا وكالي خيو خدو أرزيا بصمنا خصبينا نايل حمام المسي تحت حمش عمتنا كايدها لينا خوينا يساقون نغني نصرحوا لنا فعا حادق عقد زلوهم هصاونتي او تلنا نمملنا تسنطق خنفر زلوهم هصاونتا اون او تلنا نغان نمملنا اما خاري محبراوي لمعات زوبا سبين معراب تግራይ ايت الف وستادسم اتوفر خطابت بزيكا اتن اب تحت صلات زلوا ورداتات اب 12 ورداتات اتا زوبام مهاب كمز تجمرن ولد دقوم بأوانو كختبو يصوعوم كل برد اجرنا اتنالي ناي مدحني سرچتون اب بوتو كل اتي والله كاجا منغستي يزم حضرن 10 ورداتنا قال كلن بمعرات تجمع الله سبوق زخونه مودار غيرنا انا كل اجزي زي نروح عدل سلا زخونه يكون حسان تحمش تحمت ابو فرزي كتابات كترف كم زي بلو كل ولادي كل صدرا كل زملكات اكلون وانيني لو خازي عبد المدرخ سلا زي والله مارحان حلمين كفر زلو اغاطاميو زتواددو فر خطابت مكلاخلي حمام المسي كاب تحساس 6 كساب 9 2018 عامه مرت كم زوهاب تحبيروم لبدا حمام HIV AIDS نمكلخال قدام رحت هايمانوت عزوز كام زخونه تغليصو ازز تبعاله لبدا حمام HIV AIDS نمكلخال بتكال محبراوي لمعات رأي بتكبار ابز تدالو غنزابه معبي مدرخيو قبر مدهن تولد مدهن اوادي دو ولو شويت مولالم دما كم سعك تقربنا ኣብ ትግራይ ዝርግሐ ቫይረስ HIV AIDS ቅድሚ ኩናት ካብ ዝነበሮ ብዕፅፊ ብምውሳኽ ናብ 300 ምብፅሑ ቢሮ ጥዕና ትግራይ ምግላጹ ይዝከር ነዚ ንምንካይን ንምክልኻልን ትካል ማሕበራዊ ልምዓት ራእይ ብተግባር ምስ መራሕቲ ሃይማኖት መናእሰይን ካልኦት መዳርግቲ ኣካላትን ግንዛበ ማዕበይ መድረኽ ኣሳሊጡም ዝርግሐ ለበዳ ቫይረስ HIV AIDS ካብ ምውስኹ ብተወሳኺ ዓለም ለኻዊ ትካላት ተራድኦ ነቲ ሕማም ንምክልኻል ዝገብርኦ ዝነበረ ሓገዛት ብምቁራፅን እቲ ፀገም ንምፍታሕ ሕብረት ወሳኒ ምዃኑ ተገሊጹ ኣብዚ ሕዚ ሰዓት HIV ካብቲ ዝነበሮ ኣብ ትግራይ በማእኸላይ ልዕሊ 300 ሚእታዊ ኣብ ሕልፍ ሓደ ከባቢታት ድማ ክሳዕ 900 ሚእታዊ በፂሑ ይርከብ ካብቲ ናይ ዝሓለፈ ሕዚ ድማ ካብ ደገ ዝመፁ ሓገዛት ጠጠው ኣብ ዝወርሉ ኮይና ንዛረብ ስለ ዘለና ሓቢርና ንምክልኻል ተዘይተኻኢሉ ድማ ንምቕናስ ኢሉ ድማ ካብቶም ፀገማት እዚኦም ናፃ ንምውፃእ ኢደን ኢድኻን ኢልና ክንሰርሕ ይግባእ ሊቀ ጳጳስ መንፈሳዊ ኮሌጅ ፍሪምናጦስ አባ ሰላማ ካሳቴ ብርሃን ብፁዕ አቡነ ዮሐንስ ሳልሳይ ቅድሚ ሕዚ በመራሕቲ ሃይማኖት ዝወሃብ ዝነበረ ኣስተምህሮ ሕብረተሰብ ብምጥንኻር እቲ ለበዳ ክንከላኸሉ ይግባእ ይብሉ ኣላ ናይ ዝሞያ እዚ ዝሓዙ ሰባት ድማ ኣብ ጎነ ቦታቶም ኮይኖም በቱ ጽንዓትን ምርምር ናይ ጥዕና ድጋፍ እንዳሃው ከመይ ተኸይዱ ናብ ሓደ ምናምን ወሪድ ነሩ ሕዝና በይደዩ ተባሂሉ ታይ ኮይኑ ኣብ ዓድና ብዘጋጠመና ጀኖሳይድ ኣብ ዓድና ብዘጋጠመና መከራ ኣብ ዓድና ብዝመፁ ወረርታ ኣራዊት ኣብ ሓደ ግዜ ኣብ ክልተ ዓመት እንታይ ወሲኹምልና ኸይዱ ትሪኡ ወለኹም
ስለዚህ እንታይ የድልየናል ሕዚ ዓብይ ስራሕ የድልየናል ራእይ ብትካል ደግፍካ መውፃእ የድልየናል ፈጻሚ ዳይሬክተር ትካል ማሕበራዊ ልምዓት ራእይ በተግባር አይተ ሶፋንያስ ከበደ ምክልኻል ቫይረስ HIV መድረኻትን ዝተፈላለዩ ምድለዋትን በመካየድ ይስሩሑ ዘለው ግንዛበ ናይ ምፍጣር ስራሕቲ ተጠናሂሮም ከም ዝቕጽሉ ይረዱም ቮለንተሪ ላሰብሰብና እስካብ ከዚ ዓመት 4 ግዜ ስራሕቲ ኣለውና ሓደ ናይ እግር ጉዕዞን ማስፖርትን HIV ና ተኸላኸልኹ ኣነን ወገነይ ዝብል መሪሕ ቃል ሒዝና ንሰርሕ ኢና ካልኣይ ብመኪና ብሙዛር ናይ ግንዛቤ መላእ ትግራይ ከተማታት እናዘርና ኣብ ናይ HIV ምክልኻል ንሰርሕ ኢና ሳልሳይ ድማ ከምዚ ፓነላት እናዘጋጀና በየከባቢው መናእሰይ ይኹኑ ዓበይቲ ይኹኑ ዝተፈላለዩ ኣካላት እናኣከብና ናይ ፓነል ዘተ ነካይዲና በት ቫይረስ ተጠቅዑ ወገናት ወለድ ዘይብሎም ህፃናትን አረጋውያንን ውን ሓገዝ ይገብሩ ከም ዘለው ሓቢሮም ተሳተፍቲ መድረኽ በጎኖም ለበዳ ቫይረስ HIV ንምንካይ መንግስታውን ዘይመንግስታውን አካላት ተሓባቢሮም እጃሞም ክፍጽሙ ጸዊዖም ምዕቃብ ያታዊ ተርሲያን ተምህር ብፍቅሪ ብንጽህና በቅድስና ኮይኑ ጋብቹ ፈጽሙ ያውጥዕና ለሎ ስድራ ለምስራት ቤተርሰና ልዕል ሁሉ ብዙ መዓልቲ ጀሚራ ብዙ መዓልቲ ቋሪጽ አልተባሃለለ ይኾነ ብጣዕሚ ወሲኹንና ሓደ በአዌርነስ ክኾን ይኽልዩ ገንዘብ ሓገዝ ለካለ ብገንዘብ ክኾን ይኽልዩ ሃይማኖት አቦታት ለአሰምሩ አማህ ክኾን ይኽልዩ ኩላትና እጃምና ክንዋጻኒና ንሕና ኩልና መናእሰይ ይኹን አናእሽቲ ዓበይቲ ዘለና እጃም ፈሊጥና HIV ኤድስ ኣብ ምክልኻል ንገብሮ ጻዕርኒ ብደንብ ንኽንሐይል ሓጋዝ ኮይኑ ንረኽቦ ይሉ ኣብ ከተማ መኾንን ወረዳ ራያ ዓዘቦን ብ33 ሚሊዮን ብር ዝተሃነጹ ክልተ ኣብያተ ትምህርቲ ተመሪቖም ካብ ባንክ ዓለም ብዝተረኸበ ፋይናንሳዊ ሓገዝ ኣብ ዞባዶ ትግራይ ከተማ መኾንን ወረዳ ራያ ዓዘቦን ብ33 ሚሊዮን ብር ኣብ ቤት ጽሕፈት ዳግመ ሕውየትን ህንጸትን ትግራይ ብ3R4 ፕሮጀክት ዝተሰርሑ ህንጻታት ክልተ ኣብያተ ትምህርቲ ተመሪቖም ንጸብጻብ በላይ ሽፈራው ተስፋይ ታደሰ بمتحوار منستر جنزب فدرالن جزياو ممحدار تجراين كبانك عالم استرخب فاينانساو حجز أبزوادو تجراي كتما مخونن وردا راي عزوان ب33 مليون بر ب3R4 بروجكتس تهانسو خلت أبيات تمرت تمريقم بسنك حسرت ممهار كفلي عبداس كيد ممهار مستمهاري كايد منبارن بيت بروجكت هانيس أمزلو كفلتات نتهلو سأجن بموتون كقالل كم زحجز تمهارن ممهران تن أبيات تمرتي جلسوم ومبري ولنايس نعم متحف أو مدري مهار لنا حشوا ومبري ولناي صحي الصحي مهار لنا متحف ولناي هذا سكشن 120 تمهار مهار له أقوى نيرو كأقول لحد كان لنا شنتيت لا يقولوا أقولات بتاع مخبر سجن تفتنا إحنا مالك حزي سري آرن على بانكن 4 مركفلي سرحنا لنا شنتوت سرحنا لنا لاززي نعقمو نسخة متن تسجم قرنس غيري جلس الحزون قل حموش مركفلي حموش كفلي أو دقي مهارلو تبصرف نجنا خلت كلاس أو حدا خلت كلاس أو حدا غنب لا تأخذنا نمر لا أبو ورد راي عزوت أو جنتين كتما مخنن ب33 مليون برست هانت أخلت أبيات تمرتكم مستمر غاز جلسهم أبتا ورد أتحابار 3R4 أيتم كيل جورج زاهر كم ورد 4 نص بروجكت مسرة المعاطب كيد هنسات كم زر كواير الدوم خواوي 4 نصان بروجكتاتين زلانا كفتن 4 تنعسران 3 ماين تن 16 تمرتيتين إتن تحنتي تعنا مالتي كافتن ناري كبارون حزر أرجع مزحتين ناب مرقة بس حنين جن أو الصومون أو خط الصومون درجة مزحتين ودا علىين حنتي زيا ما مارسات مرتيت وين مبارو قدما يبرك بيت مرتيا خاليتون أبتاع جنتي دو ألقى قدما يبرك بيت مرتي خلت بلوك سسر حلو تاناي دو ألقى قوابي 10 مليون يوديا زوجنا عندنا 11 مليون يوديا نلما عند زمر على 33 مليون زودة بحفشة. عبد تجري جونسايد أو كناز صعب عنوات سفح كم زخانة زجلسهم. حلافي بصحفة داق محوية هنسة تجري إنجنير تدرس جبرز جابير. نتعنوات نمكلال بستجبرس أو عد سرحت داق محوية هنسة يسالت على الليلهم. عنواتنا جزيفيو. يصير حزن لنا والسنيو. ولا بستمر تميتزي. تاسر حين يزل لنا حنت بلوكن قالوت شنتيبيتاتن. نستمر تبيز أخلي لنا يكونن. أبتازل لخوينكا حزبنا تسباق سنق تزقت أما عنوات خابي قبر سناي وين بحاجز رأي كونن كلنا إيدن قانتم كوينا تسقمنا ززر خمنا ينجذب أساسينا أنتوا علنا كاب تزقت أمنا تسقم كنوتس خم نخيل كنحاو خم نخيل نابتز نبرنا يبرخ نملس مغنا مرأياس لزغنا
እንኳን ደስ በለና እንኳን ደስ በለኩም ብጽሕፈት ዳግመ ህንጸትን ሕውየትን ትግራይ ብፕሮጀክት ብስራዕ ፎር አቢሉ ኣብ ህንጸት ቡክናት ዝዓነዋ ኣብያተ ትምህርቲ ማይን ጥዕናን ብቐንዱ ይነጥፍ ከም ዘሎን ኣብ 14 ወረዳታትን 148 ጣብያታትን ትግራይ ስራሕቲ ዳግመ ህንጸትን የሳለጥ ከም ዘሎ ድማ ተሓቢሩ ትግራይ ገጢምዋ ዘሎ ፖለቲካዊ ቅልውላው ዝፍታሕ ኣፈላላያት ብዘተን ምርድዳእን እንትፍትሑ ኢሎም ነበርቲ ወረዳ ማይቅነጣል ንጉስ ኣማረ ኣዋዲድልና ኣሎ ገብረ መስቀል ኪሮስ ከም ዝስዕብ ካርበልና እዩ ኣብ ትግራይ ዝርከቡ ዝተፈላለዩ ፖለቲካዊ ውድባት ኮነ ፖለቲከኛታት ኣፈላላዮም ብልዝብን ዘተን ብምፍታሕ ትግራይ ገጢምዋ ካብ ዘሎ ፖለቲካዊ ቅልውላው ከናግፍዋ ከም ዝግባእ ዘዘራረብናዮም ነበርቲ ወረዳ ማይቅነጣል ይገልጹ ከም ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ሃይማኖትና ኩሉ ግዜ 24 ሰዓት ቅዳሴ ዘይብሉ ይውዕልን ኣብ ትቅድሰሉ ኣብ ትጽልየሉ ግዜ ጸልዩ በእንተ ሰላም ያትብል ኩሉ ግዜ ስለዚህ ሰላም እንተሃልዩ ኩሉ ነገር አለ ሰላም ተዘይሃልዩ ግን ኩሉ ነገር የለን ዞም ነባራት ይኹኑ ሓደሽቲ ይኹኑ ዝዓበዩ ይኹኑ ዝነኣሱ ይኹኑ ብምራቅ ይኹን ብምዕራብ ይኹን ብሰሜን ይኹን ብደቡብ ይኹን ኣብ ውሽጢ ዓዲ ይኹን ኣብ ደገ ዓዲ ይኹን ኣብ ዝኾነ ይኹን ኣብዚ ዘሎ ተወላዳይ ናይ ህዝቢ ትግራይ ዝኾነ ወገን ዝኾነ ንህዝቡ ከድሕን እንድሕር ኮይኑ ትግራይ ናብ ዝነበረቶ ሰላም ክትምለስ እንድሕር ኮይና ትግራይ ብእግራ ክትኸይድ እንድሕር ኮይና ኣዶ ልምዓት ኣዶ ሰላም ክትከውን እንድሕር ኮይና ዝኾነ ይኹን ኣፈላላዮም ናብ ሓደ ከምጽዎ እዩ ዝግበኦም ናብ ሓደ ተዘይመጽኦም كنورة يقولون كنبر ونين خالد. سلام الله ذنو عنايا سلام الله لعلن تحتن ذولنا يو ناهو كت دارينا نحرد دخينا نوعل دخينا لا مبزحتن أبيت كريستيان كيدن مبزحتن أبستفلا لي قوتات تأكيد زتيالن زوج علنيان مالتي منياتو سلام كم ما يطري أترف كم ما يطري كترف كلها أنا ذا سلام زي مصخعني أب حدا ما أدخين مرحة يزب الأكل سلا تقرأ يزك على زب الأكل نسلام يزك على زول أكل بدقته يكون خزار زلوا ناب حدا ما قدم وصيو قطر حدا تقرأ متى رجال حزيلة زتيو مبل كالاي هزب تقرأ ويكعني بتلي معراو زوان ترينا حزيب ما زحت عندك أنسيا أبخيات أبنبعات أبعركان أموت وا كالي تقرأ زو كي يوصل له دقنا كالي أنت تقرأ وحج كي يوصل له دقنا زخانة مرحي فلاطية كيلا يزول سلوزي خزت زلوا أبي خوينو أحد ما أدي اللهم أنت السلام السخاء سلام يخا سلامون كباخا يزركب إلنا ينا دعاء نقبر مو خزيز السلام زيك مس أنت رأخوينو كلهم مرحتي أبزهالله وهالله أبتقرأ يكون أبدقة يكون أوشتي يكون أبدقة تقرارو نبت ربيزا قربو تزاتيو تماخاخرو مئنت سلام مئنت تقرأي مئنت حزب تقرأي إلو كما خاخرنا كزاتي إيزلو مغنياتهم سلام عند حزيله كل يلل مالتي ቁጠባት ትግራይ ካብ ግዜ ናብ ግዜ እናወደቀ ይኸይድ ምህላውን ፖለቲካዊ ውድቀት ተወሲኽዎ ከም ነበርቲ ኣብ ስግኣት ይነብሩ ከም ዘለውን ነቶም ጸገማት ንምፍታሕ ሓሳብ ኣለና ዝብሉ ክላዘውን ሰላማዊ መፍትሕታት ከናድዩን እቶም ነበርቲ ይጽውዑ ዝዓበየ ይኹን ዝነኣሰ ይኹን መራሒ ሃይማኖት ይኹን ህዝቢ ይኹን ኩሉ ነዞም ንሰላም ዝስዕቡ ዘለዉ ሰባት ብሶሻል ሚድያ ይኹን ብማሕበራዊ ሚድያ ይኹን ብኣካል ይኹን ብርሑቕ ይኹን ብዝተፈላለየ ምኽንያት ነቶም ንሰላም ዝሰብኩ ክድግፎም እንዮም نتوم مئنت هزب زي حاسو مئنت سلام زي حاسو مئنت ولقم زي حاسو جنك دقف يخلنا أنا ون سلازي مدقه مالت مئنت سلام مئنت هزبنا مئنت تقرأي نازل زعبي يكون زناقة يكون بيت ابن بب هاي مانوت يكون ببوجون يكون سلام كحسبنيو نتوم راح تزبهالون ويكع نتوم ناي بوليتيكانيات هذول لو دم نجنا نبي سلام كسحوم خجبرني وقت هزبي تحت ذاتنا خوينا زت أمية زبلع يركب زت فناقلنا بعدي من لس استقرأ تقرأي مريتنا ون نابج زعتك تملس بتسبنا فرق جوننا أب زارجة كندا يزقمت زلوا بقرن بس حين تفررقوا بحمام بتميت الناس أنا تيزلوا مككر ندحمس وجن إذا حاوناون نبوتاو حرسو نجدو زبزور العلبوتا يخيد جزاءات مريتنا نتجراون نفتز نبرتا قدمي خنات قدمي عجرجر نبرتو جزاءاتون تمريتنا وكتملس زتن تهليو قبل عالك الشاب تحتي زتن تهليو مواصلة تجري بزتن مردان نخنادة عبد زجبر قالتي بصحيتهم كم زفتصو مدما نبرت وردا مايك نتال حبيرهم سرحتي من رباح أطال أوات أي عودمو سرحي كتبل أب كتما سامرة أم رباح أطال توافرت ما راح يسدرا كليسا كساب 7 أطال كم ترابح زقالت إذا ما راح يسدرا بما أخلاي كاب حدت إل كاب شمونتا كساب 25 تنشحبر أطاو كم تقبر حبيرة مسارحتنا تسفاي تادسة مستابعة تموكروت عن حيث جيرلو كاب عند بتان كتاتل
شمول شمي تكين طلاهون يبهال وردا سامرة فلي بوتا دجن يبهال حمش تقولعية راحت سدراية بعلي لقالي 4 تدين حمش تطليه نيران تن حمش تطلي حتى لا بلعخو هم لالخو صنيحن قال منتاي سامرة مصي خصت على تاي هم بيلخ كتفري دحنا شجري وليله نطالي هم على لا ولدا لا وسخه كاو فتي وجن كاري جن تكاري بالتكارو هم لالخو لا وسخه كاو بقى طعم بغيره حتى لا قالكو فركس الله مصاخو فركسار كاشينر شعيتو قال طعمان خيدن طعمان بالخدا سال اندق عيبيه مالتي حمش تقولو عيلن يبات هذا سبعه كون اين دقن ما خلاي حنتي ديان سلكالم اينس بقى نزوزني قيح عرحي قيح عرحي زيا لا ادخل شو ما تشح شيء طيان خزي تما بهمزالم قدام مالتي تلعبي ما لعل بقى خذ ندزو عودي ولا فتني ولا خن اي حمشتي اسراي خلتي اسراي سلستي كوصي يسدد كو حد غزي كو بقى ودي رخصت ولا لمقال يسدد مو عم مقال شيء طم يمصليه اي خزع عمي فاشغا صرت شوعت وططو سديده مقاله شيء اللي مصي يسم مالتي يحاول قنني هذا 34 خن شيء طلني يا مظلوم حاجه كسر حلو الى بقى ناي غير كسر حلو الى لا امنو كون اللي تصيت الجبر خزل دحرس له ነገር ይብልክ ሰርሕየ ቀሰሪሕ አነ ካብ ጸገም ክናገፍ በቃ ይልሐስብ ጽበትኒ እወን እዩ ጽበትኒ እወን خዛ አነ ቆርቆሮ ገዜ እየ ዘነጣል ከፍተነጣል ሸይጣ ቆርቆሮ ሓደ 30 ኮን ቆርቆሮ ገዜ እየ ገዜ እዚ አውዚ ዝብኢ ክትዳጉን 5 ርእስኻ ኮይን ካልት ዳጉነው እዚ በቃ ዝብኢ መጽእ ቀደማስክ መንጢልና ካይድና መንጢልና በቃ መንደር ሁላ ይረዲና እዩ ቀልቀል እዩ كاوزي من كغيره اوزي وغن كفح بيله قرقره غير كسرحلن كخالي صقا فلي بلا مخنيات طلي بقى الغالن استيت مچوتيا مچوت كلكات خوينه بقى بقرويات ملس خالاي دما قاس انت بلخو ذل مثالي حتى لا وي فركساس انت بلخو زغد مزي وسدي له بعلي بلعب ينصح طلي تحرمچوا عامت قلت غزيات ولد عملت خطة بزي الولد زي هذا كالجرمك بخرمت وليدنس بجنوة وليدنس خذ له وليدني زي عملت خطة بزي سيرت ولد علي بزي قام شتي يايله مريض أياي أنا اللي قاصالي لحاسو بقى زين طال زي إن صريح كلو صريح كاب صقم كناقف تدلي أنا بوتها بقى أنا هم منقست هم قالن نسيت متن ولدما هماي خوينو صريحو كاصقم كنقف لو خلاي دما بوتا اي لحد بقى قدنا قدني خاليني اني سرح عداقه اخلي شمتيه اخلي لا شمت خلنا قادي الرك قدم مالتيو او بقى بزح سواون لاغور خني رئيت سوا خزس الى بقى مچتا سينلو بوتا سينلو يسول وسن خوينوت بوتا سوا حريقيه ايه تسنه قشيني انيو ناوناي وصازينا تنسكر اب استراليا اب لعلي ايهوداويان بزتفصمه متقعتي 15 سبات انتموتو 46 دما قوسيلوم تحساس 6 2018 عامه مرات اب استراليا ገምገም بحري هانوكا فيستيفال برهان يخبروا اب زنبرو ابالات محبرسب ايهود متقعتي تفصيمو يو افت صمبل على 10 سبات كم زنبرو زغلصه بوليس تهاجر بت متقعت ግብረ ሽበራ ጓል 10 ዓመት ትርከቦም 15 سبات كم زموتون لعل 46 ما كم زغسلون تحبيرلو بوليس اتخبابي متقعت زفصمو ابون ودن مخانمون كليصلو اتود 50 عمت ابو افت بوتا خموتن كلو اتود 24 عمت منسي دما اب ازيو زسكف كنتات اب هوسبيتال كم زلو بوليس اتهاجر ارغاغيص يبل صبصاب BBC
حدش استراتيجي هاجراو دحنة ترامب أب هاجرات أوروبا دنقاص فطيرو من محدار ترامب زخطلو زلو استراتيجي هاجراو دحنة أفتم نايك أربا ما حزوت أمريكا سكفتا فطيرو له إذا حدش بوليس دمان زت أنا بوليس وضع أمريكا زمرحو متكلات عزيز صباي تباهيلو أبز حلف سمون من محدار أمريكا زوتو بعد 33 قص حز السند نمس فحفح ديمقراسي قدامنا زهب كم زخونه تاغليصو اتحدش استراتيجي جمله وسدت دو زبلن أب حبرات أوروبا سانسور زبهال زقاومن قدامنا يهب بزحات سبسلطان تنتنت بوليتيكا حبرات أوروبا اتسند أب ناصنت حساب كم مغلاص زتوكر مخانو دما أب حتو اتيمولو اتسند كم بعر روسيا تشاينا زامسلو تنحنحت هاجرات نقفيتان رئيتو زي هابن بأنصار كنان هاجرات أوروبا بحيال قالات زنقفن يتباهيلو قدم حزب زنبرب استراتيجيتات هاجراو دحنة أمريكا مس هاجرات أوروبا أب حبراو كبرتات زتوكر منبارون إذا حدش سند جن هلو زنبالتات أوروبا زي كاتت يتباهيلو كم تصاب BBC أمونغو روسيان يوكرين عمتها صغصله كينات تطو نخبل حتى أبالنت نيتو أي قصللو نيلوم بريزيدنت يوكرين فلاديمير زيلنسكي بريزيدنت فلاديمير زيلنسكي بفولي لوخ أمريكا ستيف واتكوف بزمرح لوخ مثل على سبب سلطان أوروبا أب كتما برلين يزتيو خمزلو قليصوم اتزتو كينات روسيان يوكرين تطو نخبل أب سبب معنا السلام زعلم كم زخونون تحبيرو بريزيدنت زيلنسكي أفتز كايد زلو ذات السلام نزلع سلام زلوهم قربنت قريبهم دحنነት ሰላምን ዩክሬን ንኽሕሎ ሃገራት ኣውሮፓ ኣብ ጎኒ ዩክሬን ጠጠው ክብላ እቶም ፕሬዝደንት ጸዊዖም ብምትሕባር ኣሜሪካን ሃገራት ኣውሮፓን ዝተሰናደአ ዘተሰላም ሩስያን ዩክሬንን ተኽሲ ደው ናይ ምባል ፈላማይ ስጉምቲ ብምግባር ቀጺሎም ዝረኣዩ ጉዳይ ድሕንነትን ዝተግበሩ ማዕቀባትን ውን ዝድህስስ ከም ዝኾነ ሮይተርስ ጸብጺቡ زينات تلفزيون تግራይ حزون እንዳقصل يوم بمسعب ጸብጻባት ስፖርት ከቀርበልና ዮሐንስ አሸብር አብዝ ስቱዲዮና ይርከብና ወኻት ዝግረኩ سلام كموعلكم زينات سبورت وشت عدن وصا نز ساعات حيزلكم قريبه مكتالكم عديمه ابشكلتا تكاتن وكلت هاجرن تقدادم تخركبو اماونتين قلحتا 5 قلب سوميا حبيروم صغاو زفرو معرف قبر እግዚአብሔርን قبر مدهن قبر እግዚአብሔርን አውድ ድር ብሽክሌታ ኩርሶ እናት ወዳደሩ ዝርከቡ ብሽክሌታታትን ተኾኑ ነትሕዚ በጽሕሞ ዘለው ደረጃ መሰረት ዝኾነ ውድድር ብሽክሌታ ማውንቴን ኣብዚ ሕዚ ሰዓት ትኹረት ዘይግበረሉ ዘሎ ምዃኑ ዝገለጹ ኮይኖም ውድድራት ብበዝሒ እንድሕርዳ ዝዳለው ኮይኖም ነቲ ዓውዲ እናራዩ ዝኣቱ ተተካቲ ሰገናት ምርካብ ይከኣል እዩ ስለዚ ጋንትታት እውን ልክዕ ከምቲ ናይ ቅድመ ሕዚ ክበረኸታ ኣለውን ክብሉ ድማ ወሲኾም ይገልጹ ናይ ኮርሶ ውድድር ልህሊ ግዜ ይኹን መኽፈቲ ሃም መኽፈቲ نوعلم عرسو لخالنا نوعلم ودرات كزاجاجي لهم نيوا ماونتيني دم مسارت ماونتيني كماونتيني خلا كورسو تعبي أو يخاب بزحت نكاري بزحت مرتوسي تحت ما صاروا سلازي ماونتينس بتعمق حسوا لو بقولات خون بوداس من مثلا ني ماونتين بتعمي تدخيم يزلو معناته أفتح أنا زلو زنور خوا ساعات مجمرة ماونتين وردا نيره دحر إخا ماونتين كلب دستارك زبيله مصين يرانا ابت ماونتين كاس كوردا እንደገና ماونتين او كلت انت نيرونا حججن بقى يلن بتعامي تماويت لله عبيتي بشكليتيناتات المركب اب سجنات مسرح يدلي بتوسخ دما اب سجنات نزنطفون افلطك وهابلو زبول دما ابو ومبر محبر بسوميا بشكليتيناتات تግራይ يعبيو تسفاين اسلطاني ጋንታ ትራንስ محارو درينيوم حدا اب تحت طمته غيرو زسرح اكل يله نتوم ابتحت خوينم زسرح زلوون زتبابم يلن ስለዚ ሓደ ነቶም ቆልዑት ካብታሕት እንድሕር እንደለና ኮይና ኣብታሕት ንዝሰርሕ ዘሎ ሰውን ከነተባብዑ ኣለና which is ተዛዓበ ፀገምና እዚ ከም ሓሳብ ግን ከም ማህበር
ካብ ውድድር ክወፅእ የብሉን ዝብል ኣቃውማ ኣለና ምክንያቱ እቶም ተቀዳደምቲ ነቶም ቅድሚኦም ዝርእዩ ዘለዉ ተወዳደርቲ እንዳረኣዮም ሞቲቬሽን ዝኾኑና ስለዚ ዳግም ዝምለሰሉ መንገዲ ግን እንዳሓተትና ኢና ፌደሬሽን ብሽክሌታ ትግራይ ክመልሶ እዩ ዝብል እምነት ኣለኒ ብመሰረቱ እውን ናይ ማውንቴን ውድድር ክጅመር ኣለዎ ተባሂሉ ኣብቲ ንሕና ንወዳደርሉ ኩሉ ግዜ ተሳተፉ ቀስቀስ ኢሎም ዝመፅሉ መንገዲ ተፈጠረና መብዛሕትኡ ተን ክፍለ ከተማ ፌደሬሽን እውን ናፍተን ክፍለ ከተማ ወሪዱ ተሰራሕና ኣብ ነሳከፍ ክፍለ ከተማ ብለንተ ዝቃወም ግን ትዝበለፀ ነርና ተካይ ወሳኒ እዩ ኣብ ናይ ማውንቴን ማለት እዩ ሓላፊ ቤት ጽሕፈት ፌደሬሽን ብሽክሌታ ትግራይ ኣይተ በሪሁ መስፍን ብግዳኦም ውድድራት ብበዝሒ ከይነዳሉ ዝድርተና ዘለው ጉዳይ በጀት እዩ ዝበሉ ኮይኖም ኣብዚ ዓመት ግን ካብ ዝሓለፉ ዓመታት ብዝበለፀ ውድድራት ክነዳሉ ኢና ዝብል ትልሚ ከም ዘለዎም ይገልጹ ፕሮግራም ተዘይ ኮይኑ ክነወዳድር ይንኽእልን በብሰንበት ነካይደስ ማውንቴን ይነወዳድር ይወሲኑ ምክንያቱ ኣብ መቐለ ዝኾነ ኩሉ ሻዕ ሰንበት ነወዳድር ተኮይና ተኻሊእ ዘሎ ኣብ ካሊእ ዘዋ ዘለኸ ዝዕድል ተጠቃሚ ኣይኮነን ሰውና ናት ተወዳደር ከይድሎ ድማ ምስ በጀት ተታሓይዙ ኤቭሪ ሰንበት በብሰንበቱ መፅኡ ክወዳደር ስለዘይኽእል እዚ ከም ሓደ ፀገም ኣሎ ዳርኣና መፂና ኢና ጋንታ ብሽክሌታ ደቂ ኣንስትዮ መቐለ 70 እንደርታ ኣብ ስሩዕ ልምምድ ምህላውን ገሊፀን እዛ ጋንታ ሰለስተ ፕሮፌሽናል ተቀዳደምቲ ናብ ዓበይቲ ክለባት ማዕቢላ እያ ብርሃነ በየነ ካብ ጋንታታት መቐለ 70 እንደርታ ሓንቲ ዝኾነት ጋንታ ብሽክሌታ ደቂ ኣንስትዮ መቐለ 70 እንደርታ ኣብ ዝሓለፈ ዓመት ኣብ ዝተኻየዶ ሃገራውን ዓለምለኻውን ውድድራት ዝዕግብ ውፅኢት ከም ዘመዝገበት ኣባላት እታ ጋንታ ዝኾና መረስዒት ኣሸብርን ብርሃን ፈቃዱን ይዛረባ ውፅኢት ሓሪፍ እዩ ማለት ብጣዕሚ ፅቡቅ ውፅኢታት ኢና ነመዝግብ ነርና ብጋንታ ይኹን ብውልቃ ማለት እዩ ደስ ባሃሊ ውፅኢታት ኢና ነመዝግብ ነርና ኢትዮጵያ ሻምፒዮና ነራ ማለት እዩ ኣብኡ ከም ጋንታ ሓሪፍ ውፅኢት ነርና ናሽናል ቲም ላ ካሊ ኣባል ታጋንታ ዝኾነት ሰርካለም ታይቦ ገና ከም ጋንታ ብሽክሌታ መቐለ 70 እንደርታ ብደረጃ ሃገርን ኣፍሪካን ኣብ ዝገበርኡ ፀዋታ ዝነኣድ ውፅኢት ከም ዘዕወታ ትገልጽ መቀለ 70 እንደርታ እንደ ስፖርት ክለብም ውፅኢት አምጥተናል ኢትዮጵያ ከቲማችን ነው ሻምፒዮን ያደረጉት ልጆች ከም ጋንታ መቐለ 70 እንደርታ ኣብ ውድድር ሻምፒዮና ኢትዮጵያ ሻምፒዮን ዝኾኑ ካብ ጋንታና እዮም ጽቡቕ ውፅኢት ኣመዝጊብና ኢና ኣብ ኬንያን ሩዋንዳን ዝተኻየደ ዓለም ሻምፒዮና እውን ብጣዕሚ ጽቡቕ ውፅኢት ኣመዝጊብና ኢና ውጤቶችን አምጥተናል በኬንያ ላይም በሩዋንዳ ላይም በተደረገው ጨዋታ ላይ በወርልድ ቻምፒዮን ላይም በጣም ጥሩ ውጤት አስመዝግበናል ዝረኸብኡ ልምድን ውፅኢትን ብምዕቃብ ንዝበለጸ ብሉጽ ውፅኢት ንምምጻእ ኣብ ጥንኩር ልቦናውን ኣካላውን ምድላው ከም ዝርከባ ወሲኸን ይገልጻ እዚ አሰልጣና ለለና መሰረት እንሰርሕ ለና ያው ምድላው ሓሪፍ ዝልባይ ሓሪፍ ማለት ተሃልና ትሬኒንግ ጽቡቕ እንሰርሕ ለና አይና ጽቡቕ ምድላው እንገብር ለና አይና ካሁን በኋላ ለሚቀጥሉ ላሉ ውድድሮች ካብ ሕዝን እንዳሓር ዘለው ውድድራት ዘለጸ ውጽኢት ንምምጻእ ጽቡቕ ስራሕ ንምስራሕ እናተደለና ንርከብ የበለጠ ጥሩ ውጤት ለማምጣት የበለጠ ነገር ለመስራት እየተዘጋጀ ነው ጋንታ ብሽክሌታ ደቂ ኣንስትዮ መቐለ 70 እንደርታ ኣብ 10 ዓመት ጉዕዞኣ ብርክት ዝበሉ ክብርታት ከም ዝዓተረት ዘዘኻኸረ ኣሰልጣኒ እታ ጋንታ ታደሰ ሚካኤል ኣብ ሃገራውን ኣህጉራውን ውድድራት ብምስታፍ ሰለስተ ስፖርተኛታት ናብ ዓበይቲ ጋንታታት ከም ዝሕረዩ ይዛረብ ልዕሊ 80 ዋንጫ ለእትየን ኣብቲ 10 ዓመት ውሽጢ እዚ 80 ዋንጫ ለእትየ ጋንታ ስለዝኾነ ብብዙሕ እውን እቲ ጋንታ ማንም ልምስክረሉ ጋንታ እዩ ሰለስተ ቆልዑ ካብ ጥሪ ንልያ ሰለስተ ቆልዑ ኸይደኒዋ ብምንታይ እዩ ኦረዲ ብትናይ 2017 ነርና ዝዓመት እዚ ጽቡቕ እንቅስቃሴ ጽቡቕ ውፅኢት ለምፅኦ እዩ ኢትዮጵያ ሻምፒዮን ኢና ኮይና ኢትዮጵያ ሻምፒዮን ል2 ዓመት ኢና ኮይና ሓደሽትን ነባራትን ተጻዋቲ ብምውሃድ ዝሐሸ ውፅኢት ንምምዝጋብ ኣብ ልዑል ሞራልን ልምምድን ከም ዝርከቡ ኣሰልጣኒ ታደሰ ወሲኹ ይገልጽ ካባና ሰለስተ ዝኸዳለዋ 5 ክትተርፋና ካብተን 5 ኣናእሽተን ቆልዑ ለምፅና የኒዮና ኸዚ እሳተን ኣካቲትና እቲ ውፅኢቱ ትነበረ ሒዝናዮ ልክ ንኸድ ነበረ ውፅኢትና አንገፋ እዩ ጽቡቕ ክለብ ስለዝኾነ እሱ ሓሊኻ ልመኻድ ተኣሽምና ማለት ታርጌትና ፕሪሚየር ሊግ ኩዕሶ ኢድ ኢትዮጵያ 18 ታሕሳስ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ፀወትኡ ክኸፍት እዩ ፕሪሚየር ሊግ ኩዕሶ ኢድ ቀዳም 18 ታሕሳስ ኣብ ከተማ ኣዲስ ኣበባ ዝጅመር ኮይኑ ሻምፒዮን 2017 መቐለ 70 እንደርታ ኣብ ፈለማ ክትዕርፍ እያ ኣብ ዝስዕብ ፀወታ መቐለ ምስ ድሬዳዋ ከተማ ኦሜድላንድ ባህር ዳር ከተማን ክሳብ 4ይ ዙርያ እተካይድ ትኸውን ን10 ዓመቱ ናይ ፕሪሚየር ሊግ ፀወታ ክጅምር ኣብ ዘዳልዎ መደባት ክሳብ 4ይ ዙርያ ኣብ ከተማ ኣዲስ ኣበባ ይሰላሰል
ዝኸበርኩም ተመልከትና ስፖርታዊ ጸብጻባት ዛዚምና ስለትምክታልኩም አመስግና ሰላም አሞዳታ መግለጽ ሐዘን አቦ ነጻነትን ፈላማይ ናይ ጅቡቲ መራሕን ዝኾኑ አሊ ዓሪፍ ብርሃን ዓሪፎም ህዝብን ጊዜያዊ ምምሕዳር ትግራይ ብሕልፈት አቦ ነጻነት ፈላማይ ናይ ጅቡቲ መራሕን ዝኾኑ አሊ ዓሪፍ ብርሃን ዝተሰምዖ ሐዘን ይገልጽ አቦ ነጻነት አሊ ዓሪፍ ብርሃን ካብ 1967 ክሳብ 1976 አቆጻጽራ አውሮፓ ናይ መጀመርያ ናይ ጅቡቲ መራሒ ብምዃን ዘገልገሉ እንትኾን ጅቡቲ ካብ ባዕዳዊ መግዛእቲ ፈረንሳይ ነጻ ንኽትወፅእ ዝተቃለሱ ናይ ሓርነት አቦ እዮም ነይሮም አቦ ነጻነት አሊ ዓሪፍ ብርሃን ኣብ ህይወት ዘመኖም ኣብ መሪሕነቶምን ንህዝቡ ጅቡቲ ናይ ነጻነትን ሓድነትን ኣርአያ ብምዃን ዘመን ተሳጋሪ ታሪኽ ሰሪሖም ዝሓለፉን ንመላእ ደለይቲ ነጻነት ጭቁን ህዝብታት ሓጋዛይን መሓዛን ምንባሮምን ይፍለጥ ጊዜያዊ ምምሕዳር ትግራይ ንህዝብን መንግስትን ጅቡቲ ከምኡውን ንመላእ ቤተሰቦም ጽንዓት ተመንዩ ካብ ቤት ጽሕፈት ፕሬዝደንት ከም ዝረኸብናዮ ሓበሬታ نساعات زيز مرتنا يوم زينات عزازمنا نمكتالكم عزينا نمسكن بروح معلتي